الذهبية وأيضا الحزام الذهبي اللي صراحة كنهديه لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. كنهدي ليه الميدالية الذهبية وكنهدي ليه العلم الوطني اللي كان خفاق في المحفل اللي هو بطولة العالم وسط 65 بلد. كان الوطن المغربي الحمد لله النشيد تعزف، وشحال فرحت الحمد لله اللي عزفت النشيد الوطني كأول بطلة مغربية وعربية وإفريقية كتحصل على هذا الإنجاز هذا التاريخي. شكرا لكل من ساند خديجة المرضي، شكرا على التعاون ديال الشعب المغربي وصل، وحسيت بواحد القوة واحد الحماس باش أنني نفوز في النهائي وما استسلمتش. العصا فيا وكنضرب وتنقول بلادي بلادي خاصني نربح، خديجة خاصك تربحي. كنمشي لل coin وكنقول لا خديجة خاصك تربحي.